السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنقوم بشرح العلاقة بين عدد مولات الغاز وحجمه. هذا عندما يكون لديك معادلة تحتوي على غازات، فقد وجد أن 1 مول من أي غاز أيا كان نوع الغاز، أكسجين أو كلور أو بخار ماء أو أي غاز آخر، يشغل نفس الحجم وقدره 24 لتر في الظروف القياسية التي تسمى اختصاراً STP. STP اختصار لكلمة الظروف القياسية Standard Temperature Pressure. إيش هي الظروف القياسية أو ما هي الظروف القياسية؟ الظروف القياسية هي درجة حرارة 25 درجة سيليزية وضغط جوي 1 أتموسفير، لذلك سميت STP. T اختصار لكلمة temperature وهي درجة الحرارة، P اختصار لكلمة pressure وهي الضغط. إذن standard S standard اللي هي الظروف القياسية. الظروف القياسية هي 25 درجة سيليزية 1 ضغط أتموسفير. يعني ماذا يعني ذلك؟ يعني إذا كان لديك 1 مول من غاز الأكسجين و1 مول من غاز الكلور و1 مول من بخار الماء، جميعها سيكون حجمها 24 لتر رغم اختلاف نوع الغاز. قد تبدو هذه المعلومة البسيطة غير مهمة، لكنها في الواقع مفيدة جدا في حسابات الغازات. هذا يعني إذا كنت تتعامل مع غازات في تجربة ما، تستطيع من حجوم الغازات إيجاد النسبة المولية بين الغازات المتفاعلة والناتجة بكل بساطة، وبالتالي يمكنك حساب أشياء كثيرة تتعلق بالمعادلة الكيميائية كالصيغة الكيميائية لأحد هذه الغازات. يمكننا وضع هذه العلاقة على شكل رياضي. حجم الغاز ويكون باللتر يساوي عدد المولات في 24 أيا كان حجم الغاز. على سبيل المثال، لو كان لدينا 3.5 مول من غاز الكلور، فإن حجمه سيكون 3.5 في 24 يعني 84 لتر. ويمكننا إيجاد العكس، فعلى سبيل المثال لو كان لدينا 60 لتر مثلا من غاز الأكسجين، سيكون عدد مولات الأكسجين 60 على 24، لأن N في هذه الحالة وهي عدد المولات ستساوي الحجم وهو V فوليوم على 24. إذن عدد مولات الأكسجين الموجودة في هذا الحجم ستكون 60 على 24 يساوي 2.5 مول. يمكن أن يصعبها قليلا عليك، فإذا كان مثلا أعطانا كتل بدلا من المولات. على سبيل المثال لو كان لدينا 27 جرام من بخار الماء، ما هو حجمه؟ وهو غاز، بخار ماء غاز. تعلم أن الحجم يساوي عدد المولات في 24. طيب نحن ليس لدينا عدد مولات، لدينا كتلة بسيطة. استخدم القانون الشهير المعروف N تساوي الكتلة على الكتلة المولية. عدد المولات سيساوي 27 الكتلة التي أعطانا إياها على الكتلة المولية لبخار الماء. بخار الماء هو نفسه صيغته H2O، إذن ستكون الكتلة المولية له 16 زائد 2 في 1 الهيدروجين يعني 18. إذن عدد المولات سيكون 27 على 18 يساوي 1.5 مول. إذن أوجدنا عدد المولات، بإمكاننا حساب حجم هذا الغاز. سيكون V تساوي N في 24 أو N 24 N. V تساوي 24 N يعني تساوي 1.5 في 24 تساوي 36 لتر. أما في المعادلات الكيميائية الموزونة فيمكننا استخدام التناسب الكيميائي مباشرة من نسبة الحجوم، لأن نسبة الحجوم ستساوي نسبة عدد المولات. مثلا على سبيل المثال كي أقرب الصورة، لدينا التفاعل التالي: N2 غاز زائد 3H2 غاز يعطينا 2NH3 غاز. ما هو حجم الأمونيا الناتجة من تفاعل 18 لترا من النيتروجين مع فائض من الهيدروجين؟ بما أن المادة الفائضة هي غاز الهيدروجين، إذن المادة المحددة ستكون النيتروجين، وبالتالي سيعتمد عليها حجم غاز الأمونيا الناتج. لإيجاد عدد مولات غاز النيتروجين نقسم 18 على 24.
فسيكون الناتج 75 من 100 مول. طيب من المعادلة لدينا كل مول من غاز النيتروجين ينتج 2 مول من غاز الأمونيا. إذن 75 من 100 مول من غاز النيتروجين ستنتج كم مول من الأمونيا؟ إذن عدد مولات الأمونيا تساوي 75 من 100 في 2 تساوي 1.5 مول. طيب هو لا يريد عدد مولات الأمونيا بل يريد حجمها الناتج. بسيطة، الحجم يساوي 24N، إذن 1.5 في 24 يساوي 36 لتر. إذن سينتج من 18 لترا من غاز النيتروجين يتفاعل مع كمية كافية من غاز الهيدروجين سينتج 36 لتر من غاز الأمونيا. يمكننا اختصار هذه الخطوات كلها بالنسبة والتناسب المعادلة الكيميائية. لدينا كل مول من غاز النيتروجين ينتج 2 مول من غاز الأمونيا. إذن طبق مباشرة لأن هناك تناسب بين المولات والحجوم. إذن على طول ضع أسفل كل مادة وكل غاز ما يساويه من الحجوم المعطاة. لدينا 18 لترا من غاز النيتروجين، كم ستنتج من غاز الأمونيا؟ إذن سيكون حجم الأمونيا الناتجة 18 في 2 يساوي 36 لتر. وتلاحظ أننا حصلنا على هذه النتيجة مباشرة دون الحاجة إلى التحويل إلى مولات كما فعلنا في الطريقة الأولى. هذا يعني أنه إذا كان لدينا غاز ينتج ضعف مولاته من غاز آخر فإنه سينتج ضعف حجمه أيضا من هذا الغاز. لنطبق هذه العلاقة على نفس المعادلة، مثلا إذا بدأنا التفاعل ب4 لتر من غاز النيتروجين، ما حجم غاز الهيدروجين الذي نحتاجه أو سيتفاعل مع هذه الكمية؟ تطبيق مباشر من المعادلة، لدينا النسبة بين غاز الهيدروجين والنيتروجين أو النيتروجين إلى الهيدروجين 1:3. لدينا 4 لتر من غاز النيتروجين، ستتفاعل أو ستحتاج إلى كم لتر من غاز الهيدروجين؟ طرفين في وسطين، إذن سيكون حجم غاز الهيدروجين 4 في 3 يساوي 12 لتر. تلاحظ هنا أننا لم نحتاج إلى تحويل اللترات إلى مولات ثم إيجاد المولات بعدها نحول المولات إلى لترات. مباشرة طبقنا الحجوم في نسبة المولات. سؤال آخر، عندما يتفاعل 20 مليلتر من البروبان C3H8 مع 100 ملي من غاز الأكسجين ينتج 60 ملي من غاز ثاني أكسيد الكربون و80 ملي لتر من الماء. استخدم حجوم الغازات لكتابة المعادلة الموزونة. هنا يريد معادلة فقط، نزن المعادلة. طيب، من المعطيات لدينا C3H8 زائد O2 يعطينا CO2 زائد H2O. هذه المعادلة نستطيع استنتاجها من السؤال أو معطيات السؤال. طيب، المعطيات يريد وزن المعادلة. نبسط، نكتب أسفل كل غاز ما يساويه من الحجم. لدينا 20 ملي من غاز بروبان، إذن 20 ملي لتر، ولدينا 100 ملي من الأكسجين و60 ملي من غاز ثاني أكسيد الكربون و80 ملي من بخار الماء. طيب، نقوم بتبسيط هذه الأرقام أو هذه الحجوم إلى أبسط نسبة عددية أو بالقسمة على أقل عدد فيهم. أقل عدد هو 20، إذا نقسم الجميع على 20، ف20 على 20 سيكون 1. إذا عدد مولات أو نسبة عدد مولات C3H8 ستكون 1 البروبان. 100 بالنسبة للأكسجين، 100 على 20 يساوي 5، والثاني أكسيد الكربون 60 على 20 3، وبخار الماء 80 على 20 يساوي 4. إذا نسبة عدد المولات 1 إلى 5 إلى 3 إلى 4. نضع كل رقم أمام الصيغة. إذا C3H8 ستكون 1، ونحن لا نكتب الواحد عند وزن المعادلة، زائد 5O2 تعطينا 3CO2 زائد 4H2O. وبذلك استطعنا من حساب النسبة بين الحجوم
وزن معادلة كيميائية في خطوة أو خطوتين. سؤال آخر، يتفاعل 100 ملي بالضبط من هيدروكربون غير معروف CXHY مع 200 ملي من غاز الأكسجين لإنتاج 100 ملي من غاز ثاني أكسيد الكربون و200 ملي من الماء. ما صيغة هذا الهيدروكربون؟ تلاحظ أنه أعطاه صيغة CXHY، يعني X مجهولة التي تمثل عدد مولات الكربون، وY أيضا مجهولة التي تمثل عدد مولات الهيدروجين. كيف نحل هذا السؤال الجميل؟ اكتب المعادلة CXHY زائد O2 تعطينا CO2 زائد H2O غاز كلهم. طيب اكتب أسفل كل غاز ما يساويه من الحجم، حجم معطيات المسألة. لدينا 100 ملي من الغاز CXHY و200 ملي من غاز الأكسجين، 100 ملي من غاز ثاني أكسيد الكربون و200 ملي من بخار الماء. كما اتفقنا نقسم على أقل عدد في هذه الحجوم أو من هذه الحجوم لنحصل على أقل نسبة عددية. أقل رقم هو 100، إذا نقسم على 100 جميع الأرقام، إذا 100 على 100 يساوي 1، 200 على 100 يساوي 2، 100 على 100 يساوي 1 بالنسبة لثاني أكسيد الكربون، وبخار الماء 200 على 100 سيساوي 2. إذا نسبة عدد المولات بينهم 1:2:1:2. إذا هذا يشكل وزن المعادلة. انقل المعادلة مرة أخرى واكتب الوزن واكتبها موزونة. إذا CXHY سيكون منها 1 مول ولا نكتب الواحد، زائد 2 O2 غاز يعطينا 1 CO2 غاز ولا نكتب الواحد، زائد 2 H2O غاز. طيب الآن تحتاج إلى وقفة تأمل. هذه هي المعادلة الموزونة. نريد أن نحسب X و Y، يعني نحسب عدد ذرات الكربون وعدد ذرات الهيدروجين. سهلة جدا. انظر إلى النواتج. في النواتج كم معادلة موزونة، لا تحتاج منك إلى أي إضافات، فقط تأمل. لدينا ذرة كربون واحدة في CO2، إذا عدد ذرات الكربون في هذا المركب، لأن قانون حفظ الكتلة عدد الذرات اللي داخل في التفاعل المفروض تكون نفسها عدد الذرات الخارج من التفاعل. فإذا كان خارج من التفاعل ذرة كربون واحدة، إذا يجب أن يكون داخل في التفاعل ذرة كربون واحدة. إذا عرفنا X 1، واتفقنا أن الواحد لا يكتب في الصيغة الكيميائية، إذا سيكون C. طيب كم عدد ذرات الهيدروجين؟ Y كم ستكون قيمتها؟ تلاحظ لدينا الهيدروجين موجود فقط في الماء، إذا 2H2O، إذا 2H2 يعني 4 ذرات هيدروجين، إذا Y ستساوي 4، إذا ستكون صيغة المركب الهيدروكربوني CH4. ممتاز. سؤال آخر، يتفاعل 50 ملي من هيدريد الفوسفور الغازي PHN، طبعا مجهولة واضح، بشكل تام مع 150 ملي من الكلور Cl2 لتكوين ثلاثي كلوريد الفوسفور السائل. هذا ما تحسبه في حساباتك لأنه سائل، لا ينطبق عليه قانون 24 لتر. و150 ملي لتر من غاز كلوريد الهيدروجين. إذا ألف، كم عدد مولات غاز الكلور التي تتفاعل مع مول واحد من الهيدريد الغازي؟ نكتب المعادلة. إذا رأيت المسألة نوعا ما غريبة لا ترتبك، خليك هادي وابدأ اكتب المعطيات. طيب المعطيات PHN وقال أنها مادة غازية، إذن أسفلها G، زائد غاز تتفاعل بشكل تام مع غاز الكلور، إذن زائد Cl2 غاز لتكوين إذن هذه نواتج على طول، سهم الناتج يساوي ثلاثي كلوريد الفوسفور، إذن لدينا فوسفور وثلاثي كلوريد، إذن PCl3. طيب
150 ملي من غاز كلوريد الهيدروجين، إذا زائد HCl غاز. قال غاز كلوريد الهيدروجين، إذا سيكون غاز. خلاص كتبنا المعادلة. الآن اكتب المعطيات أسفل كل مادة. 50 ملي من هيدريد الفلز الغازي، إذا 50 ml تحت ال PHN، و150 ملي لتر أسفل غاز الكلور. ال PCl3 ما أعطانا معلومات عنها وما تهمنا لأنها سائلة، زائد HCl 150 ملي لتر. الآن نعود إلى ألف. ألف ماذا يريد؟ يقول كم عدد مولات غاز الكلور التي تتفاعل مع مول واحد من الهيدريد الغازي. طيب إذا الهيدريد الغازي المجهول هذا PHN إلى غاز الكلور، نسبة وتناسب كما تعودنا. اكتب أسفل الهيدريد الغازي ما يساويه من حجمه 50 ملي المعطيات لتر، وأسفل الكلور 150. اقسم على أقل عدد، لأن احنا اتفقنا أن النسبة أبسط نسبة عددية بين الحجوم تمثل وزن المعادلة. طيب 50 كيف نحسب أبسط نسبة عددية؟ بالقسمة على أقل عدد. إذا 50 على 50 و150 على 50، أقل عدد هو 50. إذا ستكون النسبة بينهما 1:3. إذا كم عدد مولات غاز الكلور التي تتفاعل مع مول واحد من الهيدريد؟ مول واحد الهيدريد، لأن 50 على 50 أعطتنا 1. ومول واحد من هيدريد الفلز الغازي تتفاعل مع كم مول من غاز الكلور؟ 3 مول. إذا الجواب 3 مول. استنتج الصيغة الجزيئية لهيدريد الفوسفور. هذا هو السؤال الجميل. طيب كيف استنتجها؟ استنتجها عندما أزن المعادلة. طيب كيف أزن المعادلة؟ نفس الشيء، نفس الخطوات. اكتب الحجوم، اقسم على أقل حجم، أوجد النسبة العددية البسيطة. هذه النسبة العددية ستكون هي الوزن. إذا 50 على 50 لهيدريد الفلز الغازي ستكون 1. 150 على 50 للكلور ستكون 3. ال PCl3 ما أعطانا معلومات عنها، خليها الحين. 150 على 50 لغاز كلوريد الهيدروجين ستساوي 3. إذا نزن المعادلة PHN غاز، ما نكتب الواحد، زائد 3 CL2 غاز يعطينا PCl3 liquid زائد 3 HCl غاز. طيب إذا كان الكلور موزون، إذا ال PCl3 ستكون موزونة، لا داعي لإضافة أي رقم أمامها، لأن هي المشكلة، هي المادة التي لم نزنها لأن ما عندنا أي معلومات عنها. طيب 3 الكلور داخل 3 CL2، يعني 3 في 2 6 كلور. خارج عندنا PCl3 يعني 3 كلور، و3 HCl أيضا 3 كلور. إذا 3 زائد 3 6 كلور. إذا داخل 6 كلور وطالع 6 كلور. إذا الكلور موزون، بالتالي لا ما في داعي نضيف أي رقم أمام ال PCl3، وسنتأكد من ذلك الآن. لدينا إذا تبقى لدينا الفوسفور، إذا سيكون لدينا ذرة الفوسفور واحدة في الخارج، إذا حتما ستكون ذرة واحدة في الداخل. HN هو يريد صيغة الN، قيمة الN كم؟ عدد ذرات الهيدروجين 3 في الخارج، ينبغي أن يكون نفس العدد في الداخل. إذا N هذه تساوي 3. إذا صيغة الجزيئية لهيدريد الفوسفور سيكون PH3. طيب السؤال جيم، اكتب المعادلة الكيميائية الموزونة للتفاعل. إذا ستكون PH3 ما PHN، خلاص نعوض عنها بما يساويها. إذا ستكون PH3 غاز زائد 3CL2 غاز تعطينا PCl3 liquid زائد 3HCl غاز. سؤال أخير، أي من الحجوم الموضحة فيما يلي هو حجم غاز ثاني أكسيد الكربون الناتج من تفاعل 14 جرام من الإيثين مع فائض
من الأكسجين وفقا للمعادلة التالية: C2H4 غاز زائد 3O2 غاز يعطينا 2CO2 غاز زائد 2H2O liquid. ألف باء جيم دال. من المعادلة C2H4 إلى CO2 1 إلى 2. طيب لماذا اخترت هذين المادتين؟ لأنه سأل ما حجم غاز ثاني أكسيد الكربون، إذن لازم أحط CO2 في المسألة. من تفاعل 14 جرام من الإيثين، إذن سيكون C2H4 إلى CO2. طيب من المعادلة الموزونة كل مول من C2H4 يتفاعل مع 2 مول من غاز ثاني أكسيد الكربون. طيب نحن ليس لدينا مولات الإيثين الحقيقية، بينما لدينا 14 جرام. نحن بحاجة إلى تحويل 14 جرام إلى مولات. 14 جرام عشان نحولها إلى مولات، عدد المولات يساوي الكتلة على الكتلة المولية. الكتلة 14 جرام، الكتلة المولية لمن؟ للإيثين اللي هو وزنه 14 جرام. الكتلة المولية له تساوي 2 في 12 الكتلة الذرية للكربون زائد 4 في 1 الكتلة الذرية للهيدروجين. سيكون 14 على 28 يساوي نصف مول. إذا نعود للمسألة النسبة وتناسب. نصف مول ستنتج كم أو من غاز ثاني أكسيد الكربون؟ إذا نسبة وتناسب طرفين في وسطين، سيكون عدد مولات غاز ثاني أكسيد الكربون الناتجة 2 في نص على 1 يساوي 1 مول. طيب هو يريد حجمه سيكون 24 N أو N في 24، يعني يساوي 1 اللي هي عدد المولات غاز ثاني أكسيد الكربون في 24 لتر يعطينا 24 لتر، وهذا سيكون الجواب بالتالي باء. هذا باختصار درسنا لهذا اليوم. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.